يكتفي بالبقاء على الأطراف. ولكن كيف ذلك وقطرات الرحيق الشهية عند قواعد المسننات الطرفية؟ وخير سبيل للوصول إليها هو من الداخل، حيث توجد شعيرات الإنذار الحركي. حذار من تحريك الرجل اليمنى. ها هي الآن تلامس الشعيرة مرة، وكم يود المرء أن يقول لها طيري. لكنها الآن تسير فوق الشعيرة بكل بساطة. مرة ثانية. كل من يلامس الشعيرة مرتين يلقى سوء المصير. ويستثنى طبعا من كان ذا رد فعل سريع كهذا الدبور. ينغلق مصراعا هذه المصيدة خلال 10 ثانية فقط. ويظل مقفلين طيلة أسبوع أو أسبوعين تتم فيهما عملية الهضم، وتستفيد بقية أوراق النبتة من هذه الوجبة الدسمة. فالورقة الخلفية اليسرى مثلا تنمو بصورة ملحوظة. في هذه الأثناء لا يتبقى من الحشرات إلا دروعها الصلبة. كما تتوقف شعيرات الإنذار الحركي عن العمل خلال هذه الفترة. تنغلق مصاريع هذه المصايد خلال 10 ثانيات فقط، ولا يعرف أحد حتى الآن كيف تقوم بذلك، غير أن من الثابت أنها لا تفعله بقوة العضلات، إذ ليس للنبات عضلات، فهي تستعين على الحركة بضغط الماء تضخه في خلاياها حتى تنتفخ مثل البالون، ثم تسحبه فترتخي. ها هو نموذج بسيط لمصيدة خناق الذباب مصنوع من حاويتين للبيض، وقد جعلناها مرنة باستخدام المطاط. وها هو البالون لصقناه على الظهر بكل بساطة، فعندما ننفخ فيه ونرفع الضغط تنتفخ المصيدة، لكنها سرعان ما تقفل إذا فرغنا منها الهواء أو الضغط بالأحرى. إن مصيدة خناق الذباب الأصلية تعمل وفق مبدأ شبيه بهذا، ولكن ليس بهذه الصورة البدائية.